أين الجميع؟ المكان مريح جدا هنا، كأنه الاكتفاء، لكن شيء ما ينقص. لا أعلم، أفكر ربما بعض الرفقة، بل الكثير منها في الحقيقة. أين الجميع؟ كل ما أذكره أنني ضربت حتى كسرت قدماي، ثم نهضت، ثم أفقدوني الوعي، ثم نهضت، ثم قاموا بجري ورموني في قبر، ثم نهضت. لم يكن الأمر سهلا، أكلت قليلا من التراب، ملمس الحصى جعل من يداي آلة خشنة. المهم أنني نهضت في النهاية، لكن أين الجميع بحق السماء؟ أردتهم هنا كفكرة جميلة فقط، أن المجد يحمل العديد من الأسماء. أنا لم أصل هنا لأجد السكون فقط، صحيح؟ ما خطبهم؟ ألا يعلمون أن هذا المكان جنة؟ تبا كم هو مريح، له ثمن، بضعة قطع نقدية من الألم والميزيرية كعنوان. لكن لما لا ألمح أحدا؟ توقف عن هذا، لن تقنعني أنهم كلهم ليسوا شجعان. وأخبروني أنهم حاولوا وحاولوا، فضحك الجمهور. يا للعنة، احسروا ماذا؟ كنت هناك مرة فوق الخشبة ولم يصفق لي أحد إلا أنا. حطموهم؟ دفنوهم؟ استعملوهم في جولة الشطرنج وانتهى الأمر؟ إذن ماذا؟ كلنا سنشعر بتفاهتنا يوما ما، نحن لم نمت بعد، نحن الغد يا سادة. مضحك، آه، سيخطر ببالك كل كذبة أخبرنا بها، أننا جيل المستقبل مثلا، لكنها لم تكن كذبة، ونحن جيل شئتم أم أبيتم سيتذكرنا العالم أزلا، رغما عنا جميعا، كلنا نستحق المجد، التصفيقات والأضواء، جميعنا لدينا الحق في الانتشار، يتطلب الأمر فقط بعضا من الشجاعة الحمقاء. كمسحة مزاجية فقط، هذا ما يميز البشر، صحيح أننا نمزح، نمزح في مواقف مخيفة تتعلق بالمصير والضمير، ونواصل إصغاء لكل من ينبح، نكات، شائعات، آراء، اعتقادات ووجهات نظر، هذا ما نصغي له حقا، ويصدف أنها نابعة من غيرنا، من أشخاص يرشح أنهم قاصرين نظر. لكن إلى متى؟ يما، حزمت حقائبي وتوكلت على ربي. قالت أمي أخاف عليك. رديت يما، إن بقيت هنا فمن سيخوض حربي؟ بعيدا عن الحب وكل العاطفة، قاتلت لي مجدي جدا كثيرا وبجنون. إذا خطرت بكل شيء لأصنع من اللاشيء شيئا. توقفت عن التذمر منذ مدة، فضلت الخروج على أن أبقى في غرفتي التي كنت قد ملأتها قيئا، ودمعت عيني في مشهدي الأخير، أنني الشخص الوحيد في ساحة المعركة، وكل ما فعلته، كل جثث التي تركتها خلفي ستتركانها حتى أنت وأنت، والعالم سيعترف أنتم فقط تؤجلون الأمر، والكثير أجل حتى لقي حدفة. لا يهم ما تبدو عليه، لا يهم حجمك حقا أو ميولك، ثق بي، لا يهم مظهرك ولو قوتك، صدقني أنا أعلم يا صديقي. ماذا؟ العائلة الملكية ترفض؟ لم تفرش لك البساط الأحمر؟ تشعر بأنك ظلمت وأن مداخلك ضغى سودا؟ وهذا عذرك لضميرك حينما يحاول غيرك، ستحاول أن تسخر. استفق من غيبوبتك أيها الجبان، لا أحد أنقذ حياة الحياة، لا أحد له الحق في أن ينتظر أن ترد له الجميل ما دام أجمل ما فيها ممات. الكوكب اللعين لا يدين لك بشيء البتة، وما من شخص مسؤول عن فشلك إلا أنت وأنت. كلنا وضعنا هنا لسبب وجيه، الرب لم يضعك في خطته عبثا. لا تصدق ما يقولون، هم قتل يائسون، اصعد وراقبهم يتوسلون لك، وما من شخص لبث. هذا ما سيفعلون، بعد آلاف الدقائق والأيام ستجدهم في مكانهم. تخيل، لم يتحركوا أبدا، يتألمون لأنك فعلت ما اعتقدوا أنه لم يكن بإمكانهم. لا أحد سيقتل الموهبة، توقفوا عن إلقاء اللوم، أتلك عقول أم مجرد صخر؟ المجد اللاعن لن يطرق باب غرفتك، ذاك ما تفعله أمك كل ليلة، أفعلا ستخبرني أنك ستحرمها لذة الفخر؟ مجانين الأدرينالين بإكسير الرغبة التي لم يستعملها البعض قط، نحن أشياء بقوة مرعبة، تحتاج أن نؤمن بها فقط. أين الجميع؟